قوموا يا بني النور لنسبح رب القوات لكي ينعم علينا بخلاص نفوسنا عندما نقف أمامك جسديا. انزع من عقولنا نوم الغفلة، أعطنا يا رب يقظة لكي نفهم كيف نقف أمامك وقت الصلاة، ونرسل لك إلى فوق التمجيد اللائق ونفوز بغفران خطايانا الكثيرة. القائمين في بيت الرب في ديار إلهنا، في الليالي ارفعوا أيديكم إلى القدس وباركوا الرب. يبارككم الرب من صهيون الذي خلق السماء والأرض. قولك فهمني، فلتدخل طلبتي إلى حضرتك يا رب ككلمتك أحييني. تفيض شفتاي الصبح إذ ما علمتني حقوقك، لساني ينطق بأقوالك لأن جميع وصاياك عادلة. لتكون يداك لخلاصي لأني اشتهيت وصاياك، اشتقت إلى خلاصك يا رب وناموسك هو تلاوتي. تحيا نفسي وتسبحك وأحكامك تعينني. ضللت مثل الخروف الضال فاطلب عبدك، فإني لوصاياك لم أنسى. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوانا وإلى دهر الدهور آمين. المجد للآب والابن والروح القدس منذ الآن وإلى أبد الآباد كلها آمين. المجد لك يا محب البشر الصالح، السلام لأمك العذراء مع جميع قدسيك. المجد لك أيها الثالوث القدوس، ارحمنا فليكم الله وليتبدد جميع أعدائه وليهربوا من قدام وجهه كل مبغضية اسمه القدوس. وأما شعبك فليكن بالبركة ألوف ألوف وربوات ربوات، يصنعون إرادتك يا رب. افتح شفتي ولينطق فمي بتسبيحتك. المجد لك يا محب البشر.
عجيب في الطريق السالكون في ناموس الرب. طباهم الذين يحفظون شهادته ومن كل قلوبهم يطلبونه لأن صانع الإسم لم يهو أن يسلكوا في سبله. أنت أمرت أن تحفظ وصاياك جدا فيا ليت ترهب. أولاك يا محب البشر يداك صنعتان وجبلتان فهمني فأتعلم وصاياك. الذين يخافونك يبصرونني ويفرحون لأني بكلامك وثقت. قد علمت يا رب أن أحكامك عادلة وبحق أذللتني. فلتأتي علي رحمتك فلتعزيني. نظير قولك لعبدك لتأتيني رأفتك فأحيا لأن ناموسك هو درسي. فليخزى المتكبرون لأنهم خالفوا الشرع. علي ظلمان وأنا كنت مسابرا على وصاياك. ليرجع إلي الذين يتقونك ويعرفون عجائبك. وليصر قلبي بلعيب في عدلك لكي لا أغزى. المجد لك يا محب البشر. طاقت نفسي إلى خلاصك وعلى كلامك توكلت. كلت عيناي من النظر إلى أقوالك قائلتين متى تعزيني. صرت مثل زق في جليد ولحقوقك لم أنسى. كم هي أيام عبدك متى تجري لي حكما على الذين يضطهدونني. تكلم معي مخالف الناموس بكلام هزيان. ولكن ليس كناموسك يا رب لأن كل وصاياك هي حق. وبظلمي طردوني فأعني. كادوا يفنونني من الأرض أما أنا فلم أترك وصاياك. حسب رحمتك أحيني فأحفظ شهادات فما كان. أحب البشر. يا رب كلمتك دائما في السماوات إلى الأبد وإلى جيل فجيل حقك. أسست الأرض فهي ثابتة بأمرك والنهار
أيضا ثابتون، لأن كل الأشياء متعبدة لك. ولو لم تكن شريعتك تلاوتي لهلكت حينئذ في مزلتي، إلى الدهر لا أنسى وصاياك، لأنك بها أحييتني يا رب. لك أنا فخلصني يا رب، لأن وصاياك طلبت، إياي أنتظر الخطى ليهلكوني. ولشهادتك فهمت، لكل تمام رأيت منتهى، أما وصاياك فواسعة جدا. المجد لك يا محب البشر. محبوب هو اسمك يا رب، فهو طول النهار تلاوتي. علمتني وصاياك أفضل من أعدائي، لأنها ثابتة إلى الأبد، أكثر من الذين يعلمونني فهمت، لأن شهاداتك هي درسي، أكثر من الشيوخ فهمت، لأني طلبت وصاياك من كل طريق خبيث منعت رجلي، لكي أحفظ كلامك عن أحكامك لم أحد، لأنك وضعت لي ناموسا، أن كلماتك حلوة في حلقي أفضل من العسل والشهد في فمي. من وصاياك تفطنت، لهذا أبغضت كل طرق الظلم، لأنك وضعت لي ناموسا. المجد لك يا محب البشر. مصباح لرجلي كلامك ونور لسبيلي، حلفت فأقمت على حفظ أحكام عدلك. تذللت جدا إلى الغاية يا رب، أحيني كقولك، تعهدات فمي باركها يا رب، وأحكامك علمني، نفسي في يدك كل حين، وناموسك لم أنسى، أخفى لي الخطاط فخان، ولم أضل عن وصاياك، ورست شهاداتك إلى الأبد، لأنها بهجة قلبي، عطفت قلبي لأصنع برك إلى الأبد، من أجل المكافأة. المجد لك يا محب البشر. لمتجاوز الناموس
موسى أبغضت ولن موساك أحببت، لأنك أنت معيني وناصري وعلى كلامك توكلت. ابعدوا عني أيها الأشرار فأفحصوا عن وصايا إلهي، عضدني حسب قولك فأحيا ولا تخيبوا رجائي، أعني فأخلص وأدرس في وصاياك كل حين. رزلت سائر الذين حادوا عن وصاياك، لأن فكرهم ظلم عصاة حسب سائر خطاة الأرض، فلهذا أحببت شهادتك في كل حين. سمروا خوفك في لحمي لأني من أحكامك جازعت. المجد لك يا محب البشر. قد أجريت حكما وعدلا فلا تسلمني إلى الذين يظلمونني، قل عبدك كفيلا في الخير لئلا يجوزوا علي المتكبرون. عيناي قد زبلتا من انتظاري خلاصك وقول عدلك، اصنع مع عبدك حساب رحمتك وحقوقك. علمني عبدك أنا فهمني فأعرف شهادتك، إنه وقت يعمل فيه للرب لأنهم قد نقضوا ناموسك. لأجل هذا أحببت وصاياك أفضل من الذهب والجوهر، لأجل هذا بإزاء كل وصاياك تقدمت وكل طريق ظلم أبغضت. عجيبة هي شهادتك لذلك حفظتها نفسي، إعلان أقوالك ينير لي ويفهم الأطفال الصغار، فتحت فمي واكتسبت لي روحك لأني لوصاياك اشتقت. انظر إلي وارحمني كرحمتك للذين يحبون اسمك، قوم خطواتك قولك فلا يتسلطوا علي أي اسم. أنقذني من ظلم الناس فأحفظوا وصاياك، أضيء بوجهك على عبدك وعلمني حقوقك. غاصة عيناي في مجاري المياه لأنهم لم يحفظوا ناموسا. البشر عادوا
الرب وقضاؤك مستقيم. أوصيت كثيرا بالعدل والحق للذين هم شهادتك. غيرة بيتك أكلتني لأن أعدائي نسوا وصاياك. ممحصو قولك جدا وعبدك أحبه. صغير أنا ومرزول وحقوقك لم أنسى. عدلك حق هو إلى الأبد وكلامك حق هو. ضيق وشدة أدركاني ووصاياك هي درسي. عادلة هي شهادتك إلى الأبد. فهمني فأحيا. صرخت من كل قلبي فاستجب لي يا رب. إني أبتغي حقوقك. صرخت إليك فخلصني لأحفظ شهادتك. تقدمت قبل الصبح وصرخت وعلى كلامك توكلت. سبقت عيناي وقت السحر لألهج في جميع أقوالك. فأسمع صوتي يا رب كرحمتك وبحسب أحكامك أحيني. أقترب بالإسم للذين يطردونني وعن ناموسك ابتعدوا. قريب أنت يا رب وكل وصاياك حق هي. منذ البدء عرفت من شهادتك أنك إلى الدهر أسستها. انظر إلى مزلتي وانقذني فإني لم أنسى ناموسك. احكم لي في دعواي ونجني من أجل كلامك أحيني. بعيد هو الخلاص عن الخطى لأنهم لم يطلبوا حقوقك. رأفتك كثيرة جدا يا رب حسب أحكامك أحيني. كثيرون هم الذين يضطهدونني ويحزنونني وعن شهادتك لم أجنح. رأيت الذين لا يفهمون فاكتئبت لأنهم لأقوالك لم يحفظوا. انظر يا رب فإني أحببت وصاياك. وبرحمتك يا رب أحيني. بدء كلامك حق وإلى الأبد كل أحكامي عدلك. اضطهدوني بلا سبب ومن أقوالك جزع قلبي.
أبتهج أنا بكلامك كمن وجد غنائم كثيرة. أبغضت الظلم ورزلته، أما ناموسا فأحببته. سبع مرات في النهار سبحتك على أحكام عدلك، فليكن سلام عظيم للذين يحبون اسمك وليس لهم شك. توقعت خلاصك يا رب ووصاياك حفظتها، حفظت نفسي شهادتك، حفظت وصاياك وشهادتك وكل تركي أمامك يا رب. المجد لك يا محب البشر. فليد توسلي قدامك يا رب كقولك فهمني، فلتدخل طلبتي إلى حضرتك يا رب ككلمتك أحيني. تفيض شفتاي الصبح إذ ما علمتني حقوقك، لساني يجيب بأقوالك لأن جميع وصاياك عادلة. لتكون يدك لخلاصي لأني اشتهيت وصاياك، اشتقت إلى خلاصك يا رب، وناموسك هو تلاوتي. تحيا نفسي وتسبحك وأحكامك تعينني. ضللت مثل الخروف الضال، فاطلب عبدك فإني لوصاياك لم أنسى. استيقظ يا مجدي، استيقظ أيها المزمار والكسار بعدلك. اللهم ارتفع على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض. عطشت إليك نفسي، يشتاق إليك جسدي في أرض مغفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء. هكذا ترأيت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة. شفتاي تسبحانك، لذلك أباركك في حياتي وباسمك أرفع يدي، فتشبع نفسي ك
كما من شحم ودسمين بشفاء الابتهاج نبارك اسمك يا رب. كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أرتل لك. تعبت في تنهدي أعوم كل ليلة سريري وبدموعي أبل فراشي. تعكرت من الغضب عيناي شاخت من سائر أعدائي. ابعدوا عني يا جميع فاعلي الإثم لأن الرب سمع صوت بكائي. الرب لصلاتي قبيل. التحقت نفسي وراءك ويمينك عضضتني. أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبة للسعالم. أما الملك فيفرح بالله ويفتخر كل من يحلف به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. هللويا. اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني ليغزى وليغجل طالب نفسي وليرتدوا إلى خلف ويغجل الذين يبتغون لي الشر وليرجع بالخزي سريعا الذين يقولون لي نعما نعما وليبتهجوا ويفرحوا بك جميع الذين يلتمسونك وليكون في كل حين محبو خلاصك فليتعظم الرام. أما أنا فمسكين وفقير طاق وتذوب نفسي للدخول إلى ديار الرب. قلبي وجسمي قد ابتهجا بالإله الحي لأن العصفور وجد له بيتا واليمامة عشا لتضع فيه أفراخها. مذابحك يا رب إله القوات ملكي وإلهي. طوبى لكل السكان في بيتك يباركونك إلى الأبد. طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب. رتب مصاعد في قلبه في وادي البكاء في المكان الذي قرره لأن البركات يعطيها واضع الناموس ويسيرون من قوة إلى قوة. يتجلى إله الآلهة في صيونا
أيها الرب إله القوات استمع صلاتي. أنصت يا إله يعقوب وانظر أيها الإله ناصرنا، واطلع إلى وجه مسيحك، لأن يوما صالحا في ديارك خير من ألاف. اخترت لنفسي أن أطرح على باب بيت الله أفضل من أن أسكن في مظال الخطاة، لأن الرب الإله يحب الرحمة والحق ويعطي مجدا ونعمة. الرب لا يمنع الخيرات عن السالكين بالدعاء. يا رب إله القوات طوبى للإنسان المتكل عليه. الليلويا. الساكن في عون العلي يستريح في ظل إله السماء، يقول للرب أنت هو ناصري وملجئي، إلهي فأتكل عليه، لأنه ينجيك من فخ الصيان ومن كلمة مقلقة. في وسط منكبي يظللك وتحت جناحيه تعتصم، عدله يحيط بك كالسلاح، فلا تخشى من خوف الليل ولا من سهم يطير في النهار، ولا من أمر يسلك في الظلمة، ولا من سقطة وشيطان الظهيرة. يسقط عن يسار قلوب وعن يمينك ربوات، وأما أنت فلا يقتربون إليك، بل بعينيك تتأمل ومجازاة الخطاة تبصر، لأنك أنت يا رب رجائي جعلت العلي ملجأك، فلا تصيبك الشرور ولا تدنو ضربة من مسكنك، لأنه يوصي ملائكة بك ليحفظوك في سائر طرقك، وعلى أيديهم يحملونك لئلا تعصر بحجر رجلك. تقطع الأفعى وملك الحيات، وتسحق الأسد والتنين، لأنه علي اتكل فأنجيه، أستره لأنه عرف اسمي، يدعوني فأستجيب له، معه أنا في الشدة أنقذه وأمجده، ومن طول الأيام أشبعه وأريه خلاصي.
محبوب هو اسمك يا رب، فهو طول النهار تلاوتي. علمتني وصاياك أفضل من أعدائي، لأنها ثابتة لي إلى الأبد، أكثر من الذين يعلمونني. فهمت لأن شهاداتك يا درسي أكثر من الشيوخ، فهمت لأني طلبت وصاياك من كل طريق خبيث منعت رجلي، لكي أحفظ كلامك عن أحكامك لم أحد، لأنك وضعت لي ناموسا، أن كلماتك حلوة في حلقي أفضل من العسل والشهد في فمي. من وصاياك تفطنت، فلهذا أبغضت كل طرق الظلم، لأنك وضعت لي ناموسا. المجد لك يا محب البشر، مصباح لرجل كلامك ونور لسبلي. حلفت فأقمت على حفظ عدلك، تذللت جدا إلى الغاية. يا رب أحيني كقولك، تعهدات فمي باركها يا رب، وأحكامك علمني. نفسي في يديك كل حين وناموساك لم أنسى. أخفى الخطاط لي فخان ولم أضل عن وصاياك. برزت شهادتك إلى الأبد، لأنها بهجة قلبي. عطفت قلبي لأصنع برك إلى الأبد من أجل مكافأتي. لمتجاوز الناموس أبغضت، ولناموسك أحببت، لأنك أنت معيني وناصري، وعلى كلامك توكلت. ابعدوا عني أيها الأشرار، فأفحص عن وصايا إلهي. عضدني حسب قولك فأحيا، ولا تخيب رجائي. أعني فأخلص وأدرس في وصاياك كل حين. رزلت سائر الذين حادوا عن وصاياك، لأن فكرهم ظلم. عصاة حسبت سائر خطاط الأرض، فلهذا أحببت شهادتك في كل حين. سمر خوفك في لحمي، لأني من أحكامك جزعت. قد أجريت حكما وعدلا، فلا تسلمني
إلى الذين يظلمونني. كل عبدك كفيلا في الخير وقولي عدلك، اصنع مع عبدك حسب رحمتك وحقوقك علمني. عبدك أنا فهمني فأعرف شهادتك، إنه وقت يعمل فيه للرام، لأنهم قد نقضوا ناموسك، لأجل هذا أحببت وصاياك. أفضل من الذهب والجوهر، ولأجل هذا بإزائي كل وصاياك. تقومت وكل طريق الظلم أبغضت. المجد لك يا محب البشر، انظر إلى مذلتي وانقذني، فإني لم أنسى ناموسك. احكم لي في دعواي ونجني، من أجل أحكامك أحيني. بعيد هو الخلاص عن الخطاة، لأنهم لم يطلبوا حقوقك. رأفتك كثيرة جدا يا رب، حسب أحكامك أحييني. كثيرون هم الذين يضطهدونني ويحزنونني، وعن شهاداتك لم أجنح. رأيت الذين لا يفهمون فاكتبت، لأنهم لأقوالك لم يحفظوا. انظر يا رب، فإني أحببت وصاياك. برحمتك يا رب أحيني، بدء كلامك حق، وإلى الأبد كل أحكام عدلا. الرؤساء اضطهدوني بلا سبب، من أقوالك جزع قلبي. أبتهج أنا بكلامك، كمن وجد غنائم كثيرة. أبغضت الظلم ورزلته، أما ناموسك فأحببته. سبع مرات في النهار سبحتك على أحكام عدلك، فليكن سلام عظيم للذين يحبون اسمك، وليس لهم شك. توقعت خلاصك يا رب، ووصاياك أحببتها. حفظت نفسي شهادتك وأحببتها جدا. حفظت وصاياك وشهادتك وكل طرقي أمامك يا رب، فليدنو توسلي قدامك يا رب. كقولك فهمني، فلتدخل طلبتي إلى حضرتك يا رب. ككلمتك أحييني. تفيض شفتاي الصبح إذا ما علمتني حقوقك، لساني ينطق بأقوالك
لأن جميع وصاياك عادلة، لتكون يدك لتخلصني لأني اشتهيت وصاياك، اشتقت إلى خلاصك يا رب، وناموس كهوة تلاوتي تحيا نفسي وتسبحك وأحكامك تعينني. ضللت مثل الخروف الضال فاطلب عبدك فإني لوصاياك لم أنسى. هللويا. ارحمني يا الله كعظيم رحمتك ومثل كثرة رأفتك، تمحو اسمي تغسلني كثيرا من اسمي ومن خطيئتي تطهرني، لأني عارف باسمي وخطيئتي أمامي في كل حين. لك وحدك أخطأت والشر قدامك صنعت، لكي تتبرر في أقوالك وتغلب إذا حكمت، لأني ها أنا بالإثم حبل بي وبالخطايا ولدتني أمي، لأنك هكذا قد أحببت الحق إذا أوضحت لي غوامض حكمتك ومستراتها، تنضح علي بزوفك فأطهر، تغسلني فأبيض أكثر من الثلج، تسمعني سرورا وفرحا فتبتهج عظامي المنصحك. اصرف وجهك عن خطاياي وامحو كل اسامي، قلبا نقيا اخلق فيا يا الله، وروحا مستقيما جدده في أحشائي. لا تطرحني من قدام وجهك، وروحك القدوس لا تنزعه مني، امنحني بهجة خلاصك وروح مدبر عضدني، فأعلم الأسماء طرقا والمنافقون إليك يرجعون. نجني من الدماء.